السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. قبل ما نبداو الفيديو، صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بالنسبة للسلسلة اللي راني دايرها l'équipe، راح نعاودها من جديد parce que صراو بزاف les problèmes وسمحوا لنا على هذه القطعه. المهم، الفيديو هذا تاع اليوم الحلقة الاولى من السلسله، ان شاء الله تعجبكم الفيديو تاع اليوم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس وكتبوا لنا تعليق تحفيزا لنا للمزيد من الفيديوهات. ما نطولوش عليكم بزاف، فيديو مشاهده ممتعه. ايه بابا هنا. يا ولادي، باه نروحو نوضو كيكو تهلا الدار تما، هنا رايحين نشريو قضيان شوية للدار، راك عارف كيفاه. هيا okay، يا ربي. يا ولد نوض، يا ولد مازلتي ناي راكد لدرك، يا ولد نوض. واش نوض. كاينه؟ يا ولد. واش كاينه بابا، واش كاين؟ رايحين انا واخوك راح نشريو شوية قضيان. شوية قضيانه، يا صاحب بابا، صح، اتهلا. كيكو اتهلا في الدار. oui oui، ني هنا، اتهلا ماستر. bonne nuit. صح. bye. رب حرموا عليا رقاد، على بالك ما حبش يجيني رقاد، ما حبش ولا يا بابا ولا. لازم دوكا نروحو باش نلحقو قبل هذيك الطوموبيل باش نقاريو لها مليح. كاين واحد تما زوج خنات هكا تحكم فوق الجبل، وانا ندخل من غير ما يجوا نقاطعو لهم كيما قالنا ال boss خير. okay مريقلة. هيا تكل على ربي هيا. ايه. نروح نفصل الصوت تاع نقدور. تبان لي يا وليدي. واه واه، ايه دابا انا شابه ايه، ها شكل شكل شكل. شنو هذا؟ طوموبيل هنا قدام وطوموبيل اللور، شنو هذا؟ شكل، خلينا نجوزو بعدو. بابا. اهبط اهبط اهبط. بابا. طلع يديك، طلع يديك، طلع يديك، طلع يديك، جري، طلع يديك. من بلا عقل ريح ما تضبط هذاك الطا. طلع يديك وبالله. صاير صاير. طلع شهد، اجري شهد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله. اجو اجو خدمتك، خلاص قتلناهم، اجو انا خلوهم، خلاص ماتوا هم ميت. هيا اهرب اهرب. يا ربي، ان شاء الله فيها خير. روح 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 لبوي، روح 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 للحاجة ذاك اللي مني. بسم الله يا رب. آه ربي فيها خير. بسم الله. اسمع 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 اسمع، قلبه راه يخبط، قلبه اسمع اسمع، قلبه راه يخبط، قلبه راه يخبط، قلبه راه يخبط. للأسف الشيخ فقد حياته، ربي يرحمه. إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا في أمل. ازرب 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 ازرب، جيبوا جيبوا والحق. يا ربي. ازرب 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 برا محلات الطوارئ الشيخة. خي حالة سليمة برك ديوها، هاي كاينة منا، هاي في الغرفة اللي راح يموت راح يموت راح يموت راح يموت. وينزف. شكون راه يعيط؟ الو الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، شكون معايا؟ اخي معنا الاخ كيكو ولا ما كيفاش؟ اي oui انا. واش كاين شكون معايا؟ اروح برك للمستشفى دوك تفهم. واش كاين؟ قول لي واش كاين برك، نجي المستشفى. لقينا واحد من العائلة تاعك، زوج. ايه لقينا زوج من العائلة تاعك. واش بيهم؟ واحد في حالة حرجة راح يموت، واحد إنا لله وإنا إليه راجعون. شكون هذا إنا لله وإنا إليه راجعون؟ شكون؟ يا راني جاني شايب. شايب يا دايم الله. راني جاني يا يا. يا جري جري اجري اجري. يا ويلي شكون مات؟ يا ويلي يا ربي اجعل خير يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي خويا يا إلهي. جري السبيطار جري. اوف جري جري. يا ربي سبيطار. اوف ورا هذا. يا الله بينوص هنا. وربح. بسم الله. جري جري. ورا. السلام عليكم. روح حبيبي، واش خصك؟ هادي قالوا لي هنا كاينين زوج اصابات، وراهم زوج مبليسيين. تفضل اقعد يا اخي، ذوك نروح نتحقق ونجي. اعطيني اسمائهم من فضلك. نور الدين وماستر. راني جاي، روح اقعد في الكرسي استريح لي دقيقة بالعقل برك حبيبي. اوف يا ربي يا ربي واش كاين؟ اوف نرجع على البارح يا ربي. اللي قال لك رانا في وسط l'opération ما نقدرش نجي، قال لك اصبر واحد 5 دقائق ولا 10 ويجيك. يا حسرة. شكون واش صرا؟ قول لي باك شو صرا. ارواح يا ربي. كاين واحد الحاج هكذا مات اليوم، رحنا نطلب. قول والله. يا ويلي بابا راح، يا ويلي بابا راح بابا. يا ويلي بابا. خويا ماستر وراه، ماستر خويا وراه. خوك راهو في حالة حرجة. دقيقة برك هم معاه ان شاء الله يجيب سلامات. يا ربي على هذا النهار، يا ربي على هذا النهار. يا يما يا ويلي يا ويلي. يا رب العالي بابا راح يا ربي. وعلى واش درت في حياتي باش راه لي بابا انا الغالي. وعلى يا الله يا ربي بابا. بك ان شاء الله خويا برك يسلك يا ربي يا ربي يا ربي، حتى خويا يسلك يا ربي. واش درت في حياتي انا؟ واش درت يا ربي؟ واش درت يا ربي؟ حتى يسلك خويا. يا وجه الطبيب وجا يا ربي يا ربي فيها خير يا ربي. على جاي يعرض هذا، على جاي يعرض. لا جو معليش. رب ولا ما يسلكها ربي. يا وجه الطبيب. لا يعرضك بصح علاه، لا يعرضك. لا قلب. واش كاين طبيب؟ طمن الحمد لله راه عايش. خويا راه عايش. راه عايش. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. رانا في وسط l'opération. نقدر نطلع عليه؟ نقدر. لعبت بلي استقام شوي. نقدر نطلع عليه؟ اه. نقدر نطلع عليه؟ لا، ما تقدرش تطل في وسط يا هاي. المرض ولا تدخل تتهز المرض، فهمت؟ اه. اقعد هنا دوك نزيد شوي ونجيب برشا. صح، شنو هذا النهار يا ماشي قالوا لي راحوا يقضوا، شو صرا يا رب؟ وعلا لا حول ولا قوة الا بالله. علاه واش صاري لي باش درت هكا انا؟ واش درت؟ يوا مشاو يا ربي فيها خير، يا ربي يا ربي يا ربي خويا، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. واش طبيب خويا مليح؟ طبيب. ماهوش في المتناول تاعنا حنايا، لازم نطلعوه. وين طلعوه؟ تركيا. تركيا؟ اه. وقتاش ندي تركيا انايا؟ اه. وقتاش نديها انا؟ لازم في اسرع وقت، كنت تصيب ذك. يا حي، شي قلت لي راه لاباس بيه. لقينا فيه واحد العفسه في العروق هكذا، ما عندناش حنا الوسائل باش نداووها له، فاهم؟ يا حسرة. تما لازم نطلعوه. اوه، علاش صرا لهم هكا؟ واش كاين؟ ما فهمتش شنو صرا لهم هكا، علاش ماتوا خويا؟ علاش هكا؟ ضربوه بالرصاص. ضربوه بالرصاص. مليح، راه مازال يتنفس، راه مليح. يا رب، وقتاش نخرج خويا؟ لازم يزلب يطلع في اسرع وقت. وقتاش نخرج خويا؟ وقتاش باش نديه؟ خاف يموت لي فاني خويا انايا. واش ما 3 ايام والله باش يرجع. 3 ايام؟ واه، 3 ايام. لا، 3 jours ثم نديه. عيش والله ما عرفت تنجح العمليه والله. يا ان شاء الله ينجح لي يا ربي، عشان مات لي بابا، مش حاب يموت لي خويا، سمعت؟ على خير، صبروا معاه. ان شاء الله ان شاء الله. وقتاش يخرج خويا؟ راني قلت لك كاش 3 ايام والله نجيبوه. اه يا صح. اديوه دوكا، اديه دوكا للمطار، كنت تصيب دوكا. لازم نديه، لازم نوضو سي كيفاش نوضو، سي كيفاش نوضو. يا واش درت باش صرالي انا هكا؟ واش درت؟ واش درت؟ معليش معليش. سنة حنا وصايا، يا ربي كيف ندير انا؟ يا رب، على وش درت انا باش صرالي هكا؟ وعلى انا يا رب، على يا الله. قالوا لي كيفاش ينوض خويا باش نديه في اقرب وقت، لازم خاف يموت لي جد. قالوا لي لازم له عملية في تركيا، تركيا عندهم الوسائل باش يقضوا خويا. رب. حبيبي. Oui chef. قالوا لك وجد ال moto تاعك كلها، فاش راح تديه؟ خاطرك شو جاي. ايه، دوك ندير في ال moto، دوك ندير في ال moto، دوك انا ندير نهار يريح في الدار باش غدوه نبوجي نديه لتركيا، ندير المطار غدوه صباح ربي لازم نديه، سمعت؟ ان شاء الله. شحال باقي له باش يخرج؟ ساعة؟ هكذاك. ايه، déjà قريب يطيح الليل 6، بابا قريب يطيح الليل. طول لا بالك ولا غير طول. يا بابا راح، الله يرحمه. او طول يا رب، قال لي ساعة، يا فاتت ساعة ومازال ما خرجش. ولا يا ربي، ولا يا رب. ورا يا خويا جا يا يوصلك. اروح اروح. كيف الطبيب يسمى؟ دوكا نديه يريح النهار، نديه يريح يبات الليل، غدوه نديه ياك. شوف، خليه يريح، استراح شويه. ايه. بعد لازم تطلعوه، ما تخليش اكثر من يومين يرحم. غدوه ان شاء الله نطلعو، غدوه دوكا نديه يريح في الدار، غدوه صباح نبكرو. صاير. صحيت طبيب، ربي يحفظك. ها صحيت. لازم يطلع مع واحد منا من السبيطار. ها؟ لازم يطلع مع واحد منا طبيب. ايه. صح. اطلع خويا اطلع. السلام. صحيح تا. شو وش طبيب؟ انت الله في خوك، انت الله. صح. صحيتو. واش صرا يا مصر؟ احكي لي واش صرا. صرا يا مصر، احكي لي بابا وين راح؟ احكي لي. كنا normal نمشيو، لحقنا الجسر هذاك، دوروا علينا زوج طوموبيلات، وحدة من اللور وحدة من قدام، وخرجت وحدة، خرج واحد الراجل داير قناع cagoule كحل واقيل noir، المهم كحل، تير على بابا داخل طوموبيل، وبابا كان مبانيش وين راه، كحل اسود واقيل، وبدا يتيري على بابا، وكان بابا ما على باليش وين راه. يا دي راح بابانا، على بالك راح بابانا، راح مات والله غير مات. شو دوكا كعرف واش قال لي طبيب؟ قال لي لازم نطلعك لتركيا، على بالك لازم لك عملية في الخارج، بس كان ما عندهمش الوسائل باش ينقذوك، خاطش لو كان خليك انا على يومين تخاف تموت، على بالك. تسمى لازم لك تروح تركيا غدوة ان شاء الله، غدوة ان شاء الله نديك المطار، غدوة واحد يروح معك طبيب، سمعت؟ بابا مات، دوك كان يقيم بينا، ظهري. ما تخافش، دوك الطبيب راح يطلع معك لتركيا ان شاء الله ويقوموا بك، ما يخصك والو فما، سمعت؟ انت دوك نديك تريح ان شاء الله، نديك تريح غدوة الصباح ان شاء الله نبوجيو المطار، سمعت؟ دوك انت دوك ريح رقد، غدوة الصباح ان شاء الله نبوجيو، سمعت؟ صحيت، بابا مات. لا غالب، واش نديرو؟ لا غالب. ايوا غير بشوية. بوش ضربك بصاصه ولا باب؟ ضربوك؟ ضربوني بموس للظهر. موس للظهر يا حي كلاب. شكون هذو الجماعة، تعرفهم ولا ما تعرفهمش؟ مش عارف شكون، مانيش عارف شكون هذو الجماعة، شكون هذو الجماعة اللي ضربوكم؟ تاع ما نعرفهم، كلنا تلاقي تاع اسود. ما تعرفهمش؟ معليش نجيب لك حقك ان شاء الله، نجيب لك. اقسم بالله غير قطعتهم. ارقد في بلاصتي، معليش انا نقعد قاعد، سمعت؟ ارقد في بلاصتي، انا نقعد قاعد، معليش سمعت؟ وكان نوجد لك صوالحك باش غدوة الصباح نقلعو ان شاء الله. هيا تكا ارقد. جيب لي الماء. ما كنجيب لك الماء، صح. اصلا نحوسو على الماء مسكين يا الرب. واش دار باش داروا هكا؟ واعلة. استنى نحوسو على الماء. ايوا هذا هو، هاك الماء، داروا الماء مسكين. هاي نوض شرب الماء، نوض غير بشوية. هاك الماء، هاك هاي اشرب. لا هيا غدوة ان شاء الله ماستر، دوك نوجد لك قشك، وغدوة الصباح ان شاء الله نبوجيو، سمعت؟ بوجيو المطر. هاي ريح دوك التكا، سمعت؟ ريح شوية. هي صح. هيا تصبح بخير، شفا عليك. صح. ربي شحال الساعة؟ كيا. هذيك هي نوض ماستر راني باش يروح مسكين. ماستر. نوض باش نروحو، نوض. هذيك هي اول وقت، هاي 7 تاع الصباح. انا عيان. نوض ماستر، نوض. تقعد هنا ما تكملش حياتك، سمعت؟ نوض، هذه في على جال حياتك لازم تروح. هاي غير بشوية، اروح. راني وجدت لك كابتك وكل شيء، استنى نجبدها. صحيت. اروح، دوك نعيط الطاكسي برك يجي. okay. استنى نعيطو الطاكسي. غير بالعقل. استنى تطلع الطاكسي، استنى ما تخرج. روح اغسل وجهك بشوية. الو oui. السلام عليكم. طاكسي. طاكسي في خدمتكم. طاكسي، لاباس؟ الله bien، عايشك. الحمد لله. نجيك. نحتاج برك توصلني لمداري، اروح لي ال position نعطيها لك، سمعت؟ دوك نديرك في GPS. ها يا صح. هاي صح، ما طولش. GPS دز. صح، اصبر ما نجيب لك الكابة تاعك برك. ايوا c'est bon، جبت لك كابتك. هاي ماستر، هاي اروح ماستر، اروح. راني جاي. اروح طاكسي برك، يكون الحق يكون يستنى فينا، غير بشوية غير بشوية. اروح اروح. غير بشوية ماستر، غير بشوية غير بشوية درجة. أنا في الدروج. راني درت لك كلشي في كابتك، حوايجك، كلشي واجد، سمعت؟ اي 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 اي. غير بشوية غير بشوية غير بشوية غير بشوية. لا، ورا الطاكسي. ورا الطاكسي، ورا الطاكسي. ها جا الطاكسي، ها جا. اهلا طاكسي، السلام عليكم. السلام، مركب. حلي la main برك باش ندير كابا، OK. ايوا c'est bon، c'est bon، الطاكسي اللي حطيتها. هاي ماستر، غير بشويه طلع، غير بشويه. حلو الباب، صحيت صحيت. OK، نطلع من قدام. تفضل الحاج، تفضل. صحيت صحيت، على بركة الله. روح طاكسي غير بشوية، voilà. مطاري. مطار، oui. صاي ماستر، صاي. دوك نروحو، دوك تروح تبرا ان شاء الله، ترجع بصحتك ان شاء الله ترجع. شحال الساعة الطاكسي؟ شحال راهي طاكسي؟ يا طاكسي، شحال راهي الساعة؟ شحال راهي؟ شحال راهي؟ طاكسي، شحال راهي الساعة؟ طاكسي، يا طاكسي. راهي 2:30. واش 2:30 تحشية؟ يو، شني هذا؟ مسكرة الطريق منا مسكرة. بالعقل روح، اي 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 ما غير بشوية غير بشوية غير بشوية. طريقة مسكرة منا ولا شيء؟ حنموت حنموت داري. بابا بابا، غير بشوية غير بشوية. نموت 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 ومدين نموت. شحال بقى للمطار باش نوصلو؟ شحال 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 بقى باش نوصلو للمطار؟ شحال بقى؟ شحال بقى؟ شحال؟ شحال بقى طاكسي؟ بعيد بعيد. بعيد. أوه. يا حي، شحال مازال؟ كي كنت جبت واش نجيب لك ماستر؟ الماء، الماء جبت. الماء، OK، دوك نعطيك الماء، هاك اقبض. بالعقل، سوق بالعقل يا طاكسي، سوق بالعقل. غير بالعقل طاكسي، خويا راه مريض، تعرف اني دايو، غير بالعقل. انا الماء، اعطيني. اقبض اقبض، شد. ايوه صحيت. اسمع. oui. قص قص هذيك اللي قلت على الحشيشه يا اخي. وين راهي؟ وين راهي طاكسي؟ يا طاكسيار، حبس حبس، اشرب الماء. طاكسي، حبس حبس، اشرب الماء. اشرب في غضك، اشرب بشويه. متكثرش الماء، متكثرش الماء كمان، متكثرش بزاف. هاي روح روح. كمل كمل كمل، هاني ميت بالعطش، هاني عطشان. روح كمل طاكسي، كمل. شحال بقى باش نوصلو؟ بابا. شحال بقى؟ شحال بقى؟ شحال؟ مبقاش بزاف، قال لك مبقاش، معليش وقت نوصلو. دخت، هاني مدوخ، دخت. دوك تروح وترجع، ترجع خمن اللي كنت ان شاء الله، سمعت؟ ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. بالعقل، روح بالعقل. راه بالعقل، راه بالعقل. اي feu rouge، اصبر. احرق، ما كاش الدولة، ما كاش. اجري، راح نموت. كاش la police، ما ظهري. كاش. ظهري ظهري. كاش la police، سمعت. فيكم مانيش نحس بالعمد الفقري. معليش معليش، وقت تبرا، قلت لك ان شاء الله تبرا باذن الله، يا ربي تبرا ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله، يا كيكو يا كيكو. راح نتوحشك يا ماستر. إيه يا اخو، ما نتوحشك يا اخو. انا نريح وحدي على بالك، ما عنديش مع من نريح. معليش معليش. دوك انا دوك في المطار، دوك تجي طبيب يروح معاك، مش راح تروح وحدك، سمعت؟ سمحي، تهلاو فيك، ما تخممش. بالعقل بالعقل يا طيب، طاكسي، بالعقل. الايرباك خرجت على بالك. بابا، وش صرا طاكسي؟ وش صرا؟ الشمعة برك. شنو هذا؟ دقيقة برك. طاكسي، ما كناش برك حبست الطوموبيل، ما حبستش يا اخي. ما سرك اللور، اقعد فما اقعد. سلامات يا اخي الطاكسي. امريكا امريكا. يلا. جميع. بالعقل، دور دور بالعقل، دور بالعقل. هاي قاري عند الباب منا، قاري عند الباب. انا وصلنا يا ماستر، بسم الله يا ربي، بسم الله. طاكسي، دقيقة باش نشدو الكابا. تهلاو في رواحكم. دقيقة باش نشبك كابا. كابتي كابتي كابتي، اي اديت لي كابتي، راح تسنى. هبي دي كابت ناوي يروح. هاي طاكسي، صحيت، كثر خيرك. ماستر، اروح اروح ماستر. اوني جاي اوني جاي. دوك استناو طبيب يجي معاك، طبيب يروح معاك. وجا الطبيب، هذا هو اللي راح يروح معك، هذا هو، سمعت؟ وانا ندير فيه الامان. ما تخافش تخافش، هو طبيب، هذا هو اللي كان يداوي فيكم، كان يداوي فيك، كان معاهم هذا. السلام عليكم طبيب. عليكم السلام، السلام عليكم. ماستر، طلع لي في روحك صاحبي، سمعت؟ طلع لي في روحك خويا. يعني وحدي. ها طبيب يروح معاك، دوك دير عملية وتولي عن قريب ان شاء الله. امور بوزو. لاباس الحمد لله طبيب، تولي عن قريب، تولي عن قريب ماستر. هاك تشوف كابتك، اقبض قبض عليا. يا كيكو، عندي هضرة معاك، عندي هضرة معاك. ماستر. كيكو. oui ماستر. اللي قتلني واللي قتل ايه اللي طعني واللي قتل بابا، ماذا بيك تقول له؟ ماذا بيك تنتقم لي ودير. عاود لي ماستر، ما سمعتكش، عاود لي. اسمع كيكو. ماذا بيك اللي قتل بابا واللي طعني، ماذا بيك تقتلو، ماذا بيك تقتلو ودير لي عليه تصويره وانت قاتلو يا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ننتقم لك برك، ننتقم لكم باذن الله. اسمع، ان شاء الله، اسمع. essentiel، تهلا في روحك ماستر. وتهلا في روحك، ما تنساش تشري vélo او خلينا ال moto بابا كيجا، خلينا ال moto سيت. إيه، ماذا هاي بيك كاينة moto في تشري vélo. الكراج. تشري vélo. ايه باذن الله، ان شاء الله كي تجي تلقاني مرفه ان شاء الله. اضبط كابتك عليا، voilà. هاي شبت كابتك، شبت. صاي. صحيح. ماستر، سلم علي، تهلا لي في روحك. يوم ما خلانيش نصوب اخوك. اتهلا في روحك، سلم عليا، اتهلا في روحك ماستر. اتهلا. درك سلامة. اتهلا خويا. تبرا تبرا ان شاء الله، دوك يداوك فما ما يخصك والو معاه، سمعت؟ ما تنساش، ما تنساش ايش قلت لك. باين باين، باذن الله ان شاء الله ننتقم هذو الجماعه، نعرف هذو الجماعه برك تشوف. صح، تهلا في روحك ماستر، على خير. اتهلا خويا، bye bye. صحيت. بسم الله يا ربي. L'équipe وين نوصلوا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم. ما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الفيديوهات، وتهلاو في رواحكم. انتظروا الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله.